سلام، كيفكم؟ فيديو اليوم راح يكون خاص بشربات السعال. للأطفال، للكبار، النباتية وغير نباتية، للسعال الجاف، للمرافق بالبلغم، لضيق التنفس، لكل هاي التفاصيل. راح نبلش فيهن حاليا مباشرة. حاليا هدول من أفضل الشرابات المستخدمة، عشبيات طبعا. بيستخدموا للسعال الجاف وللبلغم مع بعض، ممتازين جدا لكل أنواع السعال بيصلحوا. في منه نوعين، نوع للأطفال ونوع للكبار. بيستخدموا 3 مرات يوميا. آمنين طبعا للأطفال وللكبار، لأن في ذاتا شراب منه للأطفال وشراب للكبار. طبعا نوعية ممتازة جدا كمان. بتشتغل على السعال الجاف وعلى البلغم، وآمنة طبعا على الجميع، على الأطفال الصغار والكبار. طبعا هاي الجروب مثل ما شايفين كله نباتيات. البروسبان، الفيتوسبان مشهورين مع الغنيين عن التعريف. طبعا بيشتغلوا على السعال في بلغم أكثر، الفيتوسبان، البروسبان والويلكويد. بيشتغلوا على السؤال اللي فيه بلغم أكتر. من ميزاتهم إنه النباتيات آمنات على كل الأعمار، للصغار وللكبار ما في أي مشكلة. في ظروف من الاسم ناتورا، كمان عشبية ونباتية. بتشتغل على وجع والتهابات الحلق والبلعوم، وكمان على السعال. خليط نباتي وممتاز. يفضل، هذا مو يفضل طبعا، أكيد هذا للكبار، لأنه في منه علب شراب بتكون للصغار. هذا بيجي على شكل ظروف، بتنحل بمية، بتنشرب مرتين يوميا، مرة صباحا مرة مساء. حتى عفوا مو ظروفية، بتنحل مية، هي محلولة جاهزة، يعني فقط بتفتحها وبتشربها. طبعا من ميز الشرابات العشبية والنباتية انه فقط مو بتشتغل على موضوع السعال. النباتات اللي فيها بتعالج التهابات البلعوم، بتعالج التهابات الشعب الهوائي والقصبات يعني. ومن ميزاتها طبعا الثانية انها آمنة على الحامل. بتعرفوا الحامل ممنوع تستخدم كتير ادوية لالتهابات البلعوم، للسعلة، للرشح، للقريب. فيكم تعتبروا انه هاي الشرابات النباتية بتعالج لك كل هاي المشاكل وبشكل آمن، لأنه بتعرفوا الحامل ممنوع تستخدم كتير ادوية، لانه بيصلحوا لكل الاعمار وامنين على الكل. بنجي حاليا للجروبات المعقده، يعني الدوائيه، اللي ما بصير كل الاعمار تستخدمها، ولكن اللي بصير للاطفال حاليا راح اخبركم منها شو بالترتيب. هلا بالمبدا هذا الصف، خلينا نقول هيك، هذا مخصص للسعر الجافه. طبعا الشرابات المخصصه هاي بالكامل للسعر الجافه بتشتغل على التهاب القصبات الهوائيه. هذا الجروب مثلي هون للسعال الجاف. يعني طبعا هالشراب وهالشراب يكون تقريبا نفس بعضهم. يعني فينا نعتبر للأطفال فينا نستخدمهم فوق 3 سنين، 3 4 سنين فما فوق ممكن. هذا البالغين. للسعال طبعا الجاف، هاي الجروب عم نحكي هذا للسعال الجاف. طبعا غالبية شرابات السعال مشان تنتبهوا بتستخدم لالتهاب القصبات والشعب الهوائية، مو بس يعني انه بتستخدم للسعال الجاف، تكون كمساعد مهدئ للقصبة، لالتهاب القصبات والشعب الهوائية. في عنا هذا الشراب هو الأفضل بيناتهم بالنسبة للسعال الجاف. طبعا بعد ما حكينا عن الليفودروبوزين كمان ممتاز، وبيشتغل على التهاب القصبات والبلعوم على السعال الجاف. الليفودروبوزين نجي على الشراب الأقوى اللي هو البروكسين. يعني هذا الشراب الأقوى بالنسبة للسعال الجاف، اللي مرتبط بالتهاب الجيوب، اللي مرتبط بضيق النفس، بالتهاب الجيوب. هذا الشراب الوحيد اللي فينا نستخدمه في الشخص بيقول مثلا عندي سعال جاف واحيانا بيكون في عندي شويه بلغم، يعني ما بيكون قراره 100%. هذا ممتاز جدا وبينهي له الحاله بالكامل، لانه كمان في ماده حاله للبلغم ومذيبه للبلغم. بنفس الوقت الماده الاساسيه فيه بتشتغل على التهاب الجيوب وعلى ضيق النفس وعلى السعال الجاف. يعني هذا بجروب سعال الجاف هو الاقوى، ممنوع للاطفال مشان تكونوا بالصوره. بندخل حاليا على الشرابات المصاحبه للبلغم. هذا محل ومذيب للبلغم. هلا راح، هذا طبعا هدول نفس التركيب، ولكن هلا حاليا خليه هون لانه بنشرح شيء عنهم مباشره على هدول الجروب. هذا مذيب محل للبلغم. خلينا نجي لهون. هذا الشراب كمان حاله مذيب للبلغم، ممتاز جدا وفينا نستخدمه يعني من فوق 3 سنين فما فوق، فينا نستخدمه للجميع. كمان هذا شراب غير الموضوع انه بيستخدم للسعال المصاحب للبلغم، كمان في خاصيه انه بيساعد، يعني بيساعد على اخراج البلغم. الناس اللي بيشكوا بالاطفال اللي بيشكوا من مشكله انه عم يكون عندهم مشكله باخراج البلغم، يعني بيساعد على اخراج البلغم، خصوصا الاطفال اللي بيشكوا انه في عندهم بلغم بس ما عم يحسنوا يخرجوه. طبعا ما ننسى غالبيه شرابات
مثل ما حكينا حتى الشرابات السائلة المصاحبة للبلغم تشتغل على التهاب الشعب الهوائية وعلى التهابات البلغم، يعني بتكون مهدئة يعني مو بس للسعال. في عندنا كمان السكرول، كمان من الشرابات الخاصة بالسعلة المخاطية يعني بيكون فيها بلغم. طبعا أنا حاليا عم ارد لكم هي جرعة الشراب تبع الكبار، في منه جرعة بتجي 15 ملي جرام بدل 30 بتكون للأطفال. كمان للأطفال مثل ما حكينا خلينا يعني خلينا على الشرابات النباتية للأطفال لعمره 3 سنين. بعد 3 سنين اذا كان الشربات النباتيه ما بتنفع بنستخدم هاي المواد مثل طبعا لا، مع العلم انه في هدول فيكم تستخدمون ايمت ما بتكون، خصوصا هذا الشراب. هلا رح نيجي عليه طبعا، رح نتطرق عليه. هذا في منه شيء للاطفال الصغار بيستخدم من 3 سنين فما فوق. بنيجي كمان على اهم شراب بالسعال المخاطي المرافق للبلغم، هو البريكانيدو، لانه مؤلف من مادتين، ماده بتساعد على حل المخاط يعني والبلغم ومساعد على اخراجه، والماده الثانيه الاساسيه اللي فيه هي موسع للقصبات الهوائيه، يعني للي بيشكوا من موضوع الصفير انه هيك دائما وقت بياخذوا نفس انه مثل صدرهم عم يصفر، في عندهم ضيق تنفس، في عندهم مشاكل ربو او بدايات ربو تحسسي او كذا، هذا الشراب ممتاز جدا يعني مهدئ وقوي جدا، بالاضافه لانه بيعالج السعال المصاحب للبلغم. بنجي حاليا على الجروب الاهم اللي هو الجروب اللي بتكون تركيبته الاسيتيل سيستين. تمام، في منه شراب يعني بيجي على شكل بودر نحن بنحضره، او بيجي منه فوارات، شركات كثير مصنعه انتم مثل ما شايفين كلها الشركات تقريبا نفس هذا. الماده الفاعله هي نفسها. طبعا هاي شركتين فرق انه بضيفوا الفيتامين سي عليه فقط. بالنسبه لهذا الشراب للاطفال باستخدام لإيحال ومذيب للبلغم، طبعا هذا الاستخدام الرئيسي الشائع اللي معروف عليه. تمام، وهو طبعا بيستخدم لهيك، طبعا كهدول كمان ممتازات وحلات ومذيبات للبلغم، ولكن هذا الجروب هاي المادة مو بس بتشتغل على حل وإذابة للبلغم، بتشتغل على التهابات الرئوية، تنظيف الرئتين. المدخنين اللي دائما بيشكوا مشاكل انه الرئتين عندهم تعبانه وهيك بتنظف الرئتين، في لهم استخدام رئيسي وممتاز جدا. الجماعه اللي بيستخدموا دواء الباراسيتامول البارول والبنادول بشكل مفرط جدا، وقت الواحد بيستخدم جرعه اقصى من الحد اليومي، تعرفوا الاستخدام المفرط بالباراسيتامول اكثر من الجرعه اليوميه ممكن يسبب تسمم، ممكن يسبب اذى للكليتين والكبد. هذا اذا كان في حال ممكن حدا تسمم بالباراسيتامول يعني استخدم جرعه زائده، هذا بينظف فورا، بينظف الجسم من مادة الاسيتامونفين اللي هي الباراسيتامول يعني. فأي حدا بيلاقي حاله ناخذ جرعة زائدة من الباراسيتامول مباشرة يستخدم واحد من الأقراص الفوار هاي معاها، بتنظف له الجسم مباشرة وتمنع انه تعرض الكبد والكلى لأي ضرر وأذى. ومثل ما حكينا استخدامه الرئيسي ذاتا للسعال المصاحب للبلغم وحالات ومذيبات للبلغم، وكمان بيساعدوا على تنظيف الرئتين والجهاز التنفسي بشكل عام يعني. وهذا فيديونا كان لليوم، وسلام.